المكالمة تمشي دابا، المكالمة تمشي دابا، مازال ما بديناش برنامج. دابا اي واحد غيصوني. فين هو؟ فين هو هذاك كيصوني؟ كنت باش نشوف. الو السلام عليكم. خويا الياس، الله يحفظك، نهار كبير هذا خويا، ومرحبا بك في برنامج لن تسير وحدك مع الياس، برنامج كبير عليك كلشي اللي خلق الفراغ. مرحبا بك حبيبي، نهار كبير هذا. عيط لك اخويا من طاليان. الله ما شاء الله، الجالية الايطالية احسن جالية في اوروبا. نهار كبير هذا حبيبي، الحمد لله ونشكرك. كي غادي حتى شوية مع الغربة حبيبي؟ الله يتبع بخير اخويا الياس، حنايا غاديين. مرحبا اخويا، بغيتي تفتح لنا قلبك في البرنامج ديال انت سير وحدك مع الياس في الساعة 4:30 صباحا بتوقيت المغرب. مرحبا بك حبيبي. الله يحفظك اخويا الياس، الله يكبر بك اخويا، وكنبغيو نشكروك حتى اللي مونسنا في هاد الغربة. الله يحفظك، وشرف لينا، شرف لينا خويا، ونهار كبير هذا. خويا الياس بغيتك تسلم ليها على الوالد وعلى الخوادر، الله يرحم لك والوالدة، وضروري اخويا. شكرا بزاف، الله يحفظك خويا. الخوادر سميتو السي محمد امليل وحميد امليل. تحياتي لخويا محمد امليل وخويا حميد امليل، ونهار كبير هذا وشرف لينا، وراه نتوما اللي كاينين وعزاز بزاف. نهار كبير هذا خويا، شكرا بزاف. ونصيحة اللي غنبغي نعطي للدراري اللي غيطلعوا لهنايا للغربة، هي ما يعولوش على العائلة وما يعولوش على داكشي تخربيق، ويطلعوا اخويا بشي حرفة ديالهم ان شاء الله. واهم حاجة اللي كنتي انت تما كاينة ما عندك ما يدار ما والو خويا، هي شي حرفة خويا تتعلم اللغة باش هنايا تجي تلقى راسك راك ناضي. هذاكشي ديال انا دابا كنصح الشباب باش يدخلوا يقراو الالمانية، حيت كاينين مدارس دابا ديال اللغة الالمانية، يشدوا اللغة الالمانية ويمشيو لالمانيا. المانيا راه خاصها الثلاثاوات، راه خاصها الناس. خويا كاين الياس خويا راه كاين حتى هذيك ديال كندا، على بالك هذيك ديال كندا اللي خدامين في ماكدو. اكيد لا، داك اللي خدامين في ماكدو الياس، داك اللي عندهم دابا شوية ال français راه يمكن يدفع ال contrat ديال كندا. ما شاء الله ما شاء الله، نصيحة مهمة، نصيحة مهمة، نصيحة مهمة. فرحتيني ملي قلتي لي بلي طلعوا للغربه ما تعوجش على العائلة. هذا كلام صحيح، هذا كلام صحيح اخويا الياس. عول على راسك، عول على راسك، اكيد. ان شاء الله في والديك ان شاء الله خويا. انا في 2002 كنت نعاود لك واحد القصة قصيرة. في 2002 كنت بارك في قهوة، كاين واحد الدري صديق ديالي ما كيدير والو في حياته، مربي الفراخ، جا عندي انا بارك في قهوة، قال لي الياس 1000 فرانك بغا نمشي للسيبير. عطيته 1000 فرانك، مشى للسيبير ودفع contrat الامريكان، دفع هذيك اللعيبة ديال القرعة. بديك 1000 فرانك، بديك 1000 فرانك، وشدت ليه القرعة ومشى للامريكان، وراه في الامريكان دابا. كان ناقص عقل شوية. جو افراد الله يسهل عليهم كامل. والله يا خويا الياس دوماك بصح في هذيك اخويا ديال ماكدو، راه حتى واحد الدري كنعرفها كاملين داروا فحال هكا اخويا الياس باش مشاو لكندا. فاش كتكون خدام معاهم خاصك تكون ضارب معاهم شي عام وشي حاجة، تكون كتعرف la caisse، تكون كتعرف اي حاجة، المهم تكون عندك ال français expérience، تكون عندك couramment. صافي اخويا الياس كتدفع على ديك اللعيبة ديال كندا. فاش كتدفع ديك اللعيبة ديال كندا كتسنى كيدوزو معاك concours ديك الساعة 10 دقائق ما كاملاش، صافي كيصيفطوا لك ال contrat ديالك، كيصيفطوا لك كلشي. يا ربي يا ربي يا ربي. الناس ديال ماكدو، هذه رسالة لكم من الاخ من ايطاليا، قال لكم الحقيقة. الناس ديال ماكدو خدموا الدراري اللي مشدودين، الله يطلق سراحهم كاملين. اي واحد، امين يا رب، امين يا رب. كاع الدراري عشراني مساكن، الله يطلق سراحهم كاملين. ايمن دب خليل، كاع الدراري حامضه، كاع الدراري ديال ال groupe، كاع الدراري ديال الراجل ديال الوداد ديال الراجل كاملين. ونتمناو اخويا نشوفوهم برا ان شاء الله. عبد الرزاق الرئيس، عبد الرزاق الرئيس، وزهير نبيل. عبد الله فريتل، الدراري كاملين، والله العظيم والله العظيم. حنا ما كنتمناو الحبس حتى شي واحد، حنا نتمناو نشوفوهم هنايا برا، احسن حاجة نشوفوهم برا اخويا مع والديهم، يعيشوا نهار بنهارو. الله يرحم الوالدين والله يسهل عليهم كاملين يا ربي. وبلادنا راه زوينة الياس، بلادنا زوينة، بلادنا زوينة بزاف اخويا بزاف، بلادنا ممتعة ممتعة بلادنا. وشكرا لك، شكرا لك، كنتي معنا من ايطاليا في برنامج لن تسير وحدك مع الياس، وشرف لينا حبيبي، نهار كبير هذا. الله يحفظك في العالم، الله يحفظك، الله يحفظك، احتراماتي احتراماتي، الله يخلي لك خوتك ويخلي لك والديك. الوالدة اخويا، امين يا ربي امين. احتراماتي. كان معنا صديق من ايطاليا، صراحة الاشياء اللي شار لها هي اشياء صوت زيد شوية و liberté لكاع الدراري. غيكونوا معنا اتصالات هاتفية على شكل نصائح مشفرة بين قوسين مشطرة، ولم لا مشاركة فتيات معنا في البرنامج لن تسير وحدك مع إلياس. الساعة تشير إلى 5 صباحا. فعواد يمشي للإنجليز ويتعرف على streamer في الإنجليز وفي أمريكا، البارد داير برنامج مع 5 الصباح، هما بلوكاو صبوا الواتساب. لن تسير وحدك مع إلياس، برنامج جميل. بلوكاو دين تمنا الواتساب، بقاو كيصيفطوا ميساجات، وما تبقاوش تصيفطوا ميساجات، وما تبقاوش تصيفطوا ميساجات اصاحبي، بقاو تصيفطوا ميساجات. هاتوني وصاحبي، مالكم ما كتخليوناش اصاحبي، تفو.